سلام غالياتي، مرحبا بكم من جديد. إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. الوصفة نتاعنا اليوم خبز أو خبز الدار خفيف مقطن بنت وبنة مع واحد المكون اللي راح يخليه ناجح من أول تجربة، خاصة المبتدئات. وهذه الوصفات التقليدية وأكيد ينجحوا فيهم بإذن الله من أول تجربة. تبعوا للأخير غالياتي، بإذن الله راح تستفادوا. واللي دخلت عندي جديدة مرحبا بك حبيبتي، ما تنسايش اشتراك في القناة وفعل الجرس هكا يصلك كل جديد. وأيضا ما تنساوش الضغط على زر الإعجاب. بارك الله فيكم. ووصفتنا نبدأوها بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. نبدأ مباشرة في تحضير هذا الخبز. أنا هنا فضلت أني نحضره بالبيتخا، واللي ما عندهاش تقدر نفس الطريقة تعجن بيدها عادي جدا. هنا أنا راح نكيلو ونحضروا زوز خبزات نتاع الخبز. المقادير كالتالي: عندنا السميد نتاعك يكون متوسط عادي، يعني تشري سميد متوسط تحضري به. كما تلاحظوا عندنا 4 كؤوس نتاع السميد يكون متوسط، زائد كأسان من الفرينة. هنا ضفنا الفرينة اللي تحب يعني تستغنى عليها تقدر تحضر بالسميد فقط، يعني تحط 6 كؤوس نتاع السميد راح يحضروا لها زوز خبزات نتاع الفور. ضفنا لهم ملعقة ونصف نتاع خميرة الخبز. هنا راهو الجو بارد، اللي في وقت الصيف تقدري تحطي ملعقة كبيرة نتاع خميرة الخبز فقط. نخلطوا هذه المكونات الجافة ونضيفوا المكونات غلياتي. هذا الخبز الجميل فيه أنه يجي خفيف، خاصة المكون ولا الإضافة اللي راح نضيفوها تخلي الخبز نتاعنا يجي خفيف، يجي قطني مهوي. واش نقول لكم هايل. كما تلاحظوا عندنا الملح، عندنا السينوج، عندنا تقريبا ملعقة نتاع السكر يعمل كمحسن للخبز. وأيضا عندنا تقريبا كاس إلا ربع نتاع الزيت. نحط المكونات كامل ونضيف لهم زوز بيضات. بيضات أكيد يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، هكا أحسن باش الخبز نتاعنا يتفاعل ويتخمر. وأيضا ضفنا مبشور البرتقال. اللي تحب تحط مبشور الليمون، ولكن الخبز دائما يجي بمبشور البرتقال. يعني هذه الوصفة التقليدية اللي كانوا جداتنا وأمهاتنا دائما الخبز يحطوا فيه مبشور البرتقال. والآن نضيفوا الماء. هنا غلياتي الماء نحطه حتى تحصلي على هذا القوام. انا هنا كيلت عندي كاس نتاع الماء وضفت الكاس الثاني. كما تلاحظوا هنا عندي تقريبا نصف كاس نتاع الحليب. بعد ما حطيت هذاك الكاس نتاع الماء، هنا عندنا نصف كاس نتاع الحليب نضيف له ملعقه نتاع الخل، لاحظوا، ونضيف له كيس نتاع خميره الحلوى. هنا كي تحطي خميره الحلوى لاحظوا كيفاه تتفاعل. نضيف هذا الحليب، ولكن هنا ضيفي بالتدريج هكا باش الخبز نتاعك يكون ما يكونش يعني سائل بزاف. واذا كان العجينه، لانه السميد راهو انواع، اذا كان شفتي العجينه نتاعك ما زالت ناشفه تقدري تزيدي تضيفي الماء. المهم حطي كاس الاول نتاع الماء وزيدي نصف كاس نتاع الحليب اللي ضفنا له ملعقه نتاع الخل وكيس نتاع خميره الحلوى. لاحظوا في الخميره مع الخل كيفاه تتفاعل. هذه راح تخلي العجينه نتاعك تجي خفيفه، يجي الخبز نتاعك طالع يعني روعه حقيقه. هذه الخلطه ما نستغناش عليها ابدا في المخبوزات. هنا نخليه يتفاعل شويه ونضيف هذا الحليب للعجينه. كما ذكرت انا حضرتها بالبيتخا، وانت حبيبتي تقدري بيدك تعجني بهذه الطريقه وتضيفي الحليب وتعجني بالتدريج وتتحصلي على عجينه يكون القوام نتاعها بهذا الشكل. هنا كنت صورت كيف حطيت هذا الحليب، ولكن لقيت المقطع ما كانش، نظن ما صورتش. اكيد غالياتي التصوير راهو امر صعب جدا باش نوصل لكم المعلومه، نحاول دائما كل خطوه نصورها لكم. المهم هنا حتى تتحصلي على عجينه تكون طريه بهذا القوام وتخلي العجينه نتاعك تختمر شويه.
وتكوريها وتفتحيها في المول. هنا المول نتاعنا نتاع الفور عادي جدا. وبعد ما تفتحيها اكيد تغطيها وتخليها يزيد يتضاعف الحجم نتاعها، هكا الخبز نتاعك يجي ناجح، يجي خفيف ما شاء الله، خاصة اللي يحبوا هذا النوع من المخبوزات. يعني هذا الخبز غالياتي دائما ما نستغناوش عليه، سواء في الأعياد ولا في المناسبات نحبوا نحضروا هذا المخبوزات في البيت أحسن وأحسن. أنا بعد ما فتحت هذا أو طرحت الخبز مباشرة راح ندهنو هنا هذه الخبزة الثانية، أيضا نفتحها نفس الشيء وندهن السطح نتاع الخبز نتاعنا بصفار البيض مع القهوة أو النسكافيه وشوية نتاع الحليب. هنا غالياتي الإضافة نتاع القهوة راهي مهمة جدا في البيض اللي ندهنو به السطح نتاع الخبز، لأنه يعطي لون جميل وأيضا ينحي الرائحة نتاع البيض، خاصة اللي ما يحبوش رائحة البيض. حقيقة أنا نفضل دائما أني نضيف القهوة أو النسكافيه للبيض، هكا نتخلص تماما من الرائحة اللي تكون في البيض. والآن نرشو سينوج والجنجلانية كالمعتاد. دائما الخبز أكيد لازم نزينوه بهذا البذور اللي ترافق هذه المخبوزات، تعطيها لمسة وبنة خاصة. ونخلي الخبز نتاعي نغطيه، نخليه حتى يتضاعف الحجم نتاعو ونديه نطيبه أكيد غالياتي كل وحدة. والفور نتاعها دائما من الأحسن طيبيه من التحت، كي يطيب من التحت شعلي له من الفوق ونتحصلوا على هذا الخبز اللي يجي خفيف، يجي مثقب من داخل. واش نقول لكم، خبز يستاهل حبيبتي أنك تحضريه أكيد. دائما الصورة راهي ما تعطيش حق للوصفات، بيجي خفيف ما شاء الله، تقدري تحضريه الفطور ولا ما يعني مع الغداء أو العشاء. المهم حبيباتي الوصفة سهلة بسيطة، خاصة المبتدئات يحبوا هذه الوصفات. ما عليكم حبيباتي غير تحضروه وتنجحوا فيه من أول تجربة. هذه هي وصفتنا غالياتي، إن شاء الله نكون أفدتكم. فقط ما تنساوش اضغطوا على زر الإعجاب، بارك الله فيكم فضلا وليس أمرا يا أحلى وأغلى متتبعات. وما بقى لي غير نقول لكم تلقاو في وصفة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.